الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نحن أبناء منطقة جرابلس الشرفاء نعلن عن تشكيل كتيبة الشهيد مفيد شحادة وانضمامها إلى غرفة عمليات بركان الفرات لمقاتلة تنظيم داعش الإرهابي، ونعد أبناء شعوبنا بكافة الطوائف الدفاع عن أراضينا حتى الرمق الأخير، وأن نكون مخلصين لدم شهدائنا الأبرار حتى بلوغ النصر بإذن الله تعالى. عاشت أخوة الشعوب، عاشت سوريا حرة ديمقراطية. عاشت، عاشت، عاشت. تكبير. الله أكبر. أنا سميت اسم الكتيبة بالنسبة للشهيد مفيد شحادة. مفيد شحادة كان من أعز الناس إلي المقربين، هو ابن عمي بس بعتبره أخ من أخواتي، وطلع وجاهد مع الجيش الحر بكذا معركة بحلب، واستشهد هو بمدرسة المشاة بأثناء الاقتحام، ضربوا قناص للنظام. وأنا بعتبره مثل مثلي الأعلى، وبتمنى كل كتيبتي وأنا واحد منهم إنه نكون مثل حكايته ونمشي على الطريق اللي مشي فيه. يعطيك العافية. أنا اخترت انضمامي لهي الكتيبة لنكمل طريق الشهيد مفيد شحادة والنصر لثوارنا.